مرحبتين بكم في فيديو جديد. فيديو اليوم عليه خبزة الثوم أو الجارليك بريد زي ما معروفة في محلات البيت. عبارة عن طبقة رقيقة أو غليظة زي ما تحبوها، وعليها طبقة بسيطة من معجون الزبدة والثوم والمعدنوس. حاجة اختيارية كانوا بتضيفولها جبنة. وصفة بسيطة وحلوة هلبة للناس اللي مش متقبلة الثوم. أعتقد بعد الوصفة هي حتحبها وتاكلها. اول شي قست كوبين دقيق حطيتهم في الصينيه. من الاول قست كوبين وبعدين كان احتاج طحن ضيف. ضفت عليهم كشيك صغير او ملعقه صغيره خميره وملعقه من السكر. بعدين ضفت عليهم دحيه مضربه، حوالي تلت كوب من الزبده الدايب. حركتهم مع بعض كويس، بعدين ضفت عليهم نص كوب حليب دافي وحركتهم لين تكونت عندي عجينه. طبعا الدقيق بينضاف، هتزيدي حوالي نص كوب او اكتر. بعدين ضفت عليها شوية ملح، توم مجفف بودرة. طبعا هذه الحاجة اختيارية، كانت بتزيدي تبيني نكهة التومة اكتر. طبعا الملح ينضاف بعد ما تعجني العجينة شوية باش ما يتأثرش بالخمير. بالنسبة للخميرة كان عندك النوع الثاني اللي ينضاف عليه السوائل. تقدري تحطيها الخميرة في الحليب دافي على جنب، وبعدين تضيفي في الصينية المكونات الجافة الثانية. بعدين تعجنيها كويس، تسبكيها كويس. وكان عندك عجانة طبعا حتكون أسهل. تعجنيها وتخليها تخمر حوالي ساعة أو على حسب الجو. كان دافي هلبة حتخمر أسرع. بعدين جهزت خليط الزبدة، حوالي نص كوب زبدة. تحركيها شوية بالكشيك أو كانت تبي تذوبيها شوية ما تكونش سايلة. ضيفي لها شوية ملح، وانا ضفت لها 4 فصوص من الثوم. بشرتهم بشر في مبشرة او كان تحبوا ترحوهم رحي عادي متفرقش. تحركتهم بالزبدة. بعدين نضيف عليهم معدنوس. طبعا معدنوس هنا تقدر تغيريه، كان عندك اكليل او كان عندك زعتر مثلا، لكن انا نحب نستعمل المعدنوس. خليها على جنب لبين ما جهزت العجينة او خمرة العجين. هذه العجينة بعد ما خمرت كان الجو عندي دافي فخمرت أسرع. رشيت شوية دقيق على الطاولة وبعدين بديت نحل فيها بالعصي. كمية العجينة هذه ديلك دائرتين حوالي من حجم 28 سنتي، يعني حجم بيتزا متوسط، على حسب كانت تحبوها غليظة أو رقيقة. بعد ما حليتها قصيتها على الحجم اللي نبيه، وبعدين حطيتها في الطاجين اللي بيه ندخله للفرن. درت لها خطوط من فوق. فكرة الخطوط هذه باش نخلي الزبدة تخش في الخبزة أكتر، وفي نفس الوقت باش نحط فيها جبنة الموتزاريلا وتكون خاشة فيها أكتر. طبعا هي اختيارية، كان متبوش تضيفوها عادي. تقدروا تخلوها خبزة مسطحة عادي وفوقها دهنة الزبدة. بعدين حطيت عليها موتزاريلا وشكلت عليه مربعات صغيرة. طبعا تقدروا تستعملوا جبن موتزاريلا أو أي جبنة متوفرة عندكم.
أو تقدروا تستعملوها يعني كخبزة عادية بالتومة بس. دخلتها الكوشة أو الفرن على درجة حرارة 200، حطيتها في الرف الوسطي، طابت حوالي في من 10 دقايق لربع ساعة، يعني على حسب حجمها أو غلظها. طبعا هي طريقة تطيبها زي البيتزا. هذه شكلها لما كانت سخونة، والجبنة كيف سايلة منها، فكانت نكهتها حلوة، وخاصة للناس اللي ما تحبش التومة. أنا شخصيا ما كنتش نحبها، لكن الخبزة هذه كانت حلوة على الآخر، حبيتها أكتر، وحبيت التومة ونكهة التومة فيها، يعني كأنك التومة متحمسة أو مشوية، أو يعني نكهة مختلفة شوية عن التومة. وحتى صغاري ما كانوش يعرفوا إن هي فيها أصلا تومة. فهذا الشكل النهائي. وعلى فكرة تقدروا تستعملوا خليط الزبدة هذا عليه توست أو خبزة عادية، يعني متحتاجيش تديري عجينة على خاطر نكهة التومة هذا. وبعدين تقدروا تقدموها مع شربة أو كوجبة جانبية أو كوجبة رئيسية. كانت حلوة وخفيفة ولذيذة. وهذا كل شي للفيديو. إن شاء الله الناس اللي متحبش تومة تجربها، وأكيد حتعجبكم. وصحتين. سلام.